بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المستمعين الكرام. نتمنى إن شاء الله تكون أحوالكم طيبة. كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم وعلى النصائح ديالكم وعلى الأدعية ديالكم اللي كتوصلني في الخاص وفي اليوتيوب، رغم أن كيكون في الخاص أكثر. مي إن شاء الله من بعد إن شاء الله تكبر القناة، إن شاء الله يكون التفاعل على جميع المستويات. فكنشكركم بزاف، وهذا هو الهدف الحمد لله من هاد مواقع التواصل الاجتماعي. الهدف انه خصو يكون نبيل، واحد كيبغي الاخر الخير، واحد تيتواصل كيشارك اي حاجه عرفتيها كتوريها للاخر، والاخر كتاخذ منه حتى هو الحاجه اللي زوينه. والتواصل ديالنا والتفاعل ديالنا والحب في الله هذا هو الاساس من هذه القناه، وكنتمنى ان شاء الله تكون حتى من الاساس من هذه مواقع التواصل الاجتماعي. فرد للجميل ان شاء الله. بعض الاخوات طلبوا مني واحد لاطارت، اخوات وفيات دائما معايا في القناه، طلبوا مني واحد لاطارت، وان شاء الله غادي نوجد معكم هاد لاطارت هذه اليوم ان شاء الله. اذا البنات غادي نتوكلوا على الله، نبداو ان شاء الله لاطارت ديالنا. اول شيء ان شاء الله غادي نبداو به هو بسم الله هو الدقيق. اذا الدقيق عندي هنا 200 غرام ديال الدقيق فورس، وغادي نزيد معها عندي هنا 50 غرام ديال السكر، غادي ندير منها تقريبا النصف، والاخر غادي نخليه غادي نخدم به من بعد. بالنسبه لهنا الملحه، فمن طبيعه الحال واحد القبيصه ديال الملحه ضروري دائما. وهنا غادي نخلطوا هاد النواشف كاملين بحال هكا، وغادي نخليهم في جنب. هنا غادي ناخذ الحليب. عندي هنا الحليب دافي، خديت واحد ثلث كاس ديال بحال هكاك. غادي نزيد الحليب، هذا الحليب فايض، غادي نزيد الحليب، ولكن هذا محتاجه غير هذا. علاش؟ لان غنزيد فيه هاد كميه السكر اللي بقات من 50 غرام. هنا هادشي اللي بقى كله غادي نديرو، وغادي نزيد عليه. عندي هنا الخميره ديال الخبز. هنا كنقول لكم المقادير في نفس الوقت. هنا معلقه كبيره على حساب الجو، انا دابا الجو ولا تيبرد عندنا. انا درت معلقه كبيره. الا كان الحال سخون كنقدروا حتى نديروا قل، ولا الا كنا بغيناها على خاطرنا ما نكثرش الخميره. وتنخلط كلشي، كنحاول نخلط مزيان. اذا هنا الحليب دافي، ما خصناش نساو، ما خصوش يكون بارد. كنزيدوا عليه الخميره وكنزيدوا عليه السكر وكنخلطوا مزيان، ومن بعد كنغطيه وتنخليوه يتفاعل. اذا هنا تنخلط وتنقول لكم المقادير في نفس الوقت. اذا غادي نغطيو على هذا وغادي نخليوه، ومن بعد هنا غادي يبقى ليا البيض. غادي نفصل البيض البيض. عندي هنا 2 حبات البيض، غنفصل البيض على الصفر. البيض غادي نديرو في الخليط، والصفر غادي نخليه من بعد. وعندي هنا 50 غرام ديال الزبده. اذا البنات هنا بالصبر البيض قلنا عندنا 2 حبات. اذا فصلت البيض على الصفر غادي نخدم هنا بالبيض، غنزيدو في الخليط، ومن الصفر غادي نحتفظ به من بعد. اذا هنا بسم الله على بركه الله غادي نخلط. نزيد البيض هنا بلا ما نعجنوه. هنا غير كنجمع غير اطراف الاصابع بحال هكا. بسم الله، نجمع باطراف الاصابع. ومن بعد كنزيدو الحليب اللي كنا مغطيين اللي درنا فيه الخميره سميتو، غادي نزيدوه بشويه بشويه. حنا كنخلطو. هنا قلنا راه باقي عندنا الحليب فايض في الكاسرونه، كنبقى نزيدوه شويه بشويه. اذا البنات هنا بالنسبه للعجينه ديالي زدت لها تقريبا غير واحد المعلقه ولا 2 معالق ديال الحليب. ما تزيدوش بزاف، كتزيدوا شويه على حساب الطحين واش كيشرب ولا لا، لان قلنا ما خصهاش تجي قاصحه وما خصهاش تجي جاريه. هنا كتكون كتلصق شي شويه ولكن ما جارياش. اذا هنا ما تكونش جاريه بزاف، لان الا جرات غادي تزيدوا الطحين وداك الشيء. لان هنا المقادير غادي يمشيو. كتزيدوا الحليب غير واحد شي شويه، تقريبا نص كاس راه كفاني بين هذاك اللي درت فيه الخميره وبين هذاك اللي زدت. المهم دابا غتبقى لي واحد المرحله الاخيره بالنسبه للعجينه قبل ما نديرها تخمر، هي الزبده. غادي نزيد ان شاء الله الزبده عندي 50 غرام. هنا زدت واحد شي شويه لان هذا باقي غادي نخدم به من بعد غنخليه، ولكن 50 غرام هي اللي غادي ندير في العجينه ديالي. اذا البنات منين
دخلت الزبده في هذيك العجينه ديالي، كنا كنجمعو غير باطراف الاصابع ما كنعجنوهاش. اذا هنا درت الطحين في واحد الانيه اخرى، لان هذيك عرفنا بان خلطنا فيها، درتها في واحد الانيه اخرى تكون نقيه، وندير فيها شويه ديال الطحين، وكنحطوا العجينه ديالنا تخمر، وغادي نغطيها مزيان، غنزيد ليها السلوفان ولا اللي باش غطيتوها هو هذاك بحال الخبز، غطيتوها باش هو هذاك غير هنا كتساعدها بزاف انها ما يدخلش الهواء وانها كتختمر في ساعه. وكنزيد عليها واحد المنديل حتى هو هكذا، وغادي نخليها تخمر ونرجع لكم ان شاء الله من بعد. اذا البنات هي العجينه ديالي هي خمرات مزيان، دابا غادي نخوي منها الهواء بطبيعه الحال، نجيب شويه ديال الطحين حدايا، بسم الله، غادي نخوي منها الهواء بحال هكذا، وغادي نديرها على سطح العمل باش نحاول نخدمها مزيان. غنشكل منها دابا واحد الكويره، بسم الله، ندير شويه الطحين باش ما تلصقش بطبيعه الحال، ندير منها واحد الكويره، وغادي نخليها ترتاح باش نخدمها. هنا قلنا راه الطحين تجي مرخيه مزيان، كتجي زوينه. ندير شويه ديال الطحين وغادي نخليها باش تطلق شي شويه. البنات خليتها ارتاحت واحد شي شويه، واحد 5 دقائق ولا على حساب هكا، ودابا غادي نطرقها باش نديرها في هاد البلا هادي اللي درت ليها لو بابي سولفوريزي باش نديرها فيه. نديرها بليد ومن بعد غادي نكملها بالمدلك باش تجيني مزيان. ندير شويه ديما شويه ديال الطحين باش ما تلصقش، شويه حتى في المدلك، غير شويه ماشي بزاف باش ما نطلقهاش بزاف، لان فاش غادي نجي باش نحطها في هذاك البلاطين غادي تزيد تطلق. غادي نحاول غير نقادها بشويه وغادي نكمل ليها نقادها في هذيك البلاطين. هنا اذا هنا البنات ملي طلقت العجينه درتها في هذيك، درت نديرو البابي سولفيريزي، ما كانش ماشي ضروري، الا ما كانش كنديرو الزبده كندهنوها ولا شويه زيت، وكنديرو شويه ديال الدقيق وكنغلفوها مزيان حتى في هاد الجوانب، لان هنا شفنا بان هنا هاد العجينه كيخصها تطلع هكا، هاد لاطاط خص العجينه تطلع مزيان، تطلع شويه تنطلع مزيان من الجناب، وغادي نخليها تعاود ترتاح على ما نوجد الخليط اللي غادي ندير فيها. غادي نوريكم شنو المقادير اللي غادي ندير في هاد لاطاط هادي. اذا ملي خليت هاد لاطاط ديالي هاد ترتاح شي شويه، دابا غادي ندير الخليط. عندي هنا 2 فرد ديال البيض اللي كان بقى ليا من اللي درت في العجينه، درت البيض وخليت 2 فرد البيض، وعندي هنا لاكاسونات، هاد السكر سميتو لاكاسونات، غادي ندير فيه درت فيه شي 200 غرام. وعندي هنا لا كريم فريش، يكون غير يكون لايت، يكون ما يكونش بزاف دفي ديال الماتيغ كراس. خديت انا هذا، المهم راه تيدير كاس وشويه، هذا راه عمرت كاس وباقي شويه، غادي نديرو كاملو، هذا غادي نديرو يكون كامل، وغادي ندير هذا الخليط وغادي نوريكم كيفاش غادي نصوب. اذا هنا نصبغ السكر ديالي، غادي ندير 2 فرد ديال البيض، وغادي ندير هذاك لا كريم فريش، بسم الله، نخلط بشويه بشويه. هنا 200 غرام ديال لاكاسونات، سكر لاكاسونات، هنا درنا 2 فرد ديال البيض، هاد لا كريم فريش كنزيد بشويه بشويه. دابا غنزيد هاد الشيء اللي باقي واحد شويه ليه حتى ندخل هذا مزيان، عاد نزيد هذاك شويه. اذا البنات هذا هو القوام، كيجي بهذا الشكل هذا، تيجي جاري. من بعد فاش غادي نديرو في لاطاط، من بعد غادي يطيب عاد كيشد راسو، كيجي بهذا الشكل هذا. دابا غادي نمشي نشعل على الفران غادي ندير 180 درجه حتى 170. ندير البنات من الفران ديالي سخن، دابا غادي نشد واحد الفرشيطه وغادي نحاول
تثقبش هاد لاطاغ ديالي كلشي في جميع الجهات هكا. نحاول نديرها هكا. هنا البنات كتشوفوا واحد الطريفه ديال الزبده فنسيت ما درتهم، خصني نديرهم فوق لاطاط. غنديرها واخا دابا كاينه في الفران، غنديرها نزوق بها من الفوق، وكنت دايرها في الثلاجه باش يجيني سهله انني نهزها كل طريف بوحدو. غير هنا البنات ملي كتشوفوا الجداب بانهم مذهبين صافي كيبقاو غير الفوق خصو يطيب صافي. اذا البنات هذه هي لاطارت، هي يلا خرجتها دابا من الفران. كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي غزاله. دابا نخليها ان شاء الله تتبرد وعاد غادي نوريكم النتيجه النهائيه ان شاء الله. تجي زوينه بزاف، كتجي معسله تستحق التجربه.